والآخر بلا زمان للملك والملكوت للعزة والجبروت الذي لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار هو اللطيف الخبير الذي ليس كمثله شيء هو السميع البصير الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبر تكبيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا برب يعدلون كذب الآلون بالله وضلوا دلالا بعيدا وقد خسر خسرانا مبينا ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله مما خلق ولا على بعض ولا بعد سبحان الله ما يصفون الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بعضا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر قل لله الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض له الأمر في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها هو الرحيم الغفور الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر والله أكبر الله أكبر ولله الحمد لله الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الأمر في الآخرة وهو الحكيم الخبير وسخر الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمر على له الخلق ولو تبارك الله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد لله لله كثيرا سبحان الله بكرة واصيلا وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المعجلين إلى جنات النعيم وأقول قولي هذا ما فيه وعدكم وأعذ نفسي أستغفر الله الغفور الرحيم لي ولكم ولمن آمن وأسر وسائر المسلمين أجمعين. أيها الناس إلى معرفكم الله هذا يومكم يوم عظيم عظم الله شانه وشرفه وجعله لكم عيدا فأكثروا فيها من التسبيح والتحميد والتمجيد والتكبير والتهليل الله عز وجل. أيها الناس أعرفكم الله أن الألوهية سنة واجبة على كل من استطاع عليها إلا الحاج بملا وأقل ما يجزئ فيها
من الأسنان الجزء من الدان هو ابن سنة وقيل ابن 8 أشهر وقيل ابن 10 أشهر والسليم من المعز هو ما أوفى سنة ودخل في الثانية ولا يجد في الدعاية من المعز والبقر والإبل إلا السني والسني من البقر ما دخل في السنة الرابعة والسني من الإبل ابن 6 سنين وفول الدان في الدهاية أفضل من خسيانها وخسيانها أفضل من إناثها وإناث المعز أفضل من الإبل والبقر في الدهاية وأما في الهدايا فالإبل أفضل ثم البقر ثم الدأن ثم المعز ولا يجوز في شيء من ذلك أوراء ولا مريرة ولا الأرجاء البين دلعاء ولا الأجفاء التي لا سام فيها ويتقى فيها العيب كله ولا المشقوقة الأذن إلا أن يصير يكون يسيرا وكذلك القدو مكسورة القرن إن كان يدمي ولا يجوز وإن لم يدمي فذلك جائز وإن الرجل ذبو أديته بيده بعد ذوي الإمام أو نهره الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله أن يوم النار أن يوم النهر دعوة ومن ذبح قبل ذبح الإمام أو ينهر عاد أديته ومن لا إمام له فليتعرى صلاة أقرب الأهمة إليه وذبوه ومن دعا بليل أو هدى لم يجده وأيام النهر 3 يذبح فيها أو ينهر إلى غروب الشمس من آخرها وأفضلها أيام النهر أولها ومن فاته الذبح في اليوم الأول إلى الزوال وقد قال بعض أهل العلم يستحب أن يصبر إلى يوم الثانية ولا يباه شيء من اللدية جلده ولا غيره وتوجه الذبيحة إن الذبيح إلى القبلة ويقول الذابح إن الذبيح بسم الله والله أكبر وإن زال في اللدية ربنا تقبل منا فلا بأس بذلك ولا يباه من اللدية ولا العقيقة ولا النسك لحم ولا ولك ولا غيره ولا غير ذلك ويأكل الرجل من هديته ويتصدق منها أفضل له وليس بواجب عليها إن الله يحب المتصدقين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد لله لله والزكاة قد والحقوق ولو داج ولا جزي أقل من ذلك وإن رفع يده فأجهزه فلا توكل والغنم تذبه وإن يرد لم توكل قال الله تبارك وتعالى وابن جعلناها لكم من شعائر الله فيها خير واذكر اسم الله عليها سواف وإذا وجدوا ذنوبها وكلوا منا وليم القاني والمؤتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله لا ينال الله لحومها ولا دماؤها ولا يكن يناله التقوى منكم كذلك السخرة لكم ولتكبر الله على ما عليك وبأشر المحسنين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله